تفضلوا هبوا. لو لا يا حبيبي لو شنو الشحمه شلون تنقط دهن. بسم الله، نجرب اول شيء اللحمة. الطعم خيالي يا ابطال، مقدما نعطيكم اياها. نعم لا يا حبيبي لا، تفضل يلا. الاستواء عالم ثاني، التتبيله لا تسولفها. شفتوا يمكن جوات كان البصل والثوم والدارسين والهيل الحب وكل المكونات، مكونات الحنيذ. وشوفوا لي من جوا شلون صاير، هبوه كسبوا رهيب من جوا ومن فوق tender حر يونس. هسه نجرب التمن، التمن وبالكشنه. هاي الكشنه كشنه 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 ما ادري، المهم هي الحكاكه. ويا التمن والكشنه. شغل صحيح.